ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. ده بارت 2 من بلوفر الماسة او بلوفر الدايموند. شايفين انا كده خلصت الست اهو. دي فتحة الكم. طبعا انتوا هتفضلوا بقى شغالين حسب ما انتوا عاوزين. يعني انا عملت هنا 16 سطر، عديت الفراغات دي شايفين، وفضلت اعد ووصلت 16 سطر. ادي 1 2 3 ودي الرابعة. تمام. هنعمل ايه بقى المرة دي؟ انا طبعا معلمة الكورنر، كل كورنر بالتاني باللي قصاده. تمام، عشان اعرف بس القفل اللي انا هقفل منها السطر. تمام. طيب هنعمل ايه؟ شايفين؟ طيب اول حاجة هنعملها وهي هنعمل سلسلتين. تمام، هعمل 3 سلاسل بدل 2 اهو، عشان دي سلسلة الارتفاع. هنعمل هنسيب دي وهندخل هنا نعمل فيها غرزة عمود اهو. دي كده فراغ 2 3 4 5 6 7. تمام اهو. هنرتفع سلسلة وهنسيب دي، هنعمل في الفراغ هنا نفس الحاجة بالظبط، يعني مش هنعمل اي حاجة جديدة خالص. تمام اهو. 2 3 4 5 6 7. طيب انا هفضل اشتغل لحد اول ماركة تقابلني. تمام، هعملها وارجع لكم اهو. وصلت. تمام، ده الكورنر اهو، دي الفراغ اللي قبل الكورنر. طيب هنعمل ايه بقى المرة دي؟ هنرتفع سلسلة، هندخل هنا علشان نربط ما بين ده وده. هنعمل ازاي؟ هندخل هنا في الفراغ ده، هنعمل نص عمود غير مكتمل اهو. هتبقى لنا حلقتين، هنلف الخيط ونروح. شايفين الكورنر ده الكورنر، لا احنا هندخل في الفراغ اللي بعديه. هندخل هنا وهنعمل عمود بس غير مكتمل. هيتبقى لنا 3 حلقات على الابرة، هناخدهم مرة واحدة. شايفين؟ طيب هنرتفع سلسلة وهنسيب واحدة وهنعمل نفس الشغل بالظبط. 2 3 4 5 6 7. طيب دي بقت قفلة السطر زي ما انتم شايفين. طيب هنفضل بقى نشتغل نفس الحاجة دي برضو الناحية التانية، هوريها لكم بالظبط. انا اهو وصلت الناحية التانية. هنرتفع سلسلة. تمام، الفراغ اللي قبل الكورنر هندخل فيه، نعمل غرزة عمود غير مكتمل. تمام، هيبقى لنا حلقتين، هنلف الخيط. الفراغ اللي بعد الكورنر هندخل فيه وهنعمل برضو عمود غير مكتمل. هيبقى لنا 3 حلقات على الابرة، هناخدهم كلهم مرة واحدة اهو. انا كده قفلت الكم. تمام، هنرتفع سلسلة عادي، هنسيب دي وندخل في اللي بعديها ونشتغل بنفس الطريقة بالظبط. هفضل اشتغل بنفس القصة لنهاية السطر. وصلت اهو لنهاية السطر. هنعمل ايه؟ هنرتفع سلسلة وهنعمل في الفراغ ده عمود بلفة. تمام، هنقفل بقى في السلسلة التالتة من دي غرزة منزلقة اهو. دي كأنها بالظبط عمود، يعني ال3 سلاسل دي مش بنعتبرهم ارتفاع. طيب بقى هنعمل ايه؟ هنرتفع سلسلتين. تمام، 3 اهو. هنسيب الفراغ ده او هنسيب برضه الغرزة دي. هنعمل هنا عمود، خمس عواميد. تمام، زي ما انتوا شايفين اهو. هفضل بقى اشتغل بنفس الطريقة بالظبط لحد ما اوصل الناحية التانية واقول لكم هنعمل ايه. شايفين انا هنا وصلت اهو للكورنر، عملت سلسلة
هنسيب العمود ده وهندخل هنا هنعمل فيها عمود. شايفين الغرزة العمودين بتوع السطر اللي فات، هندخل في الغرزة نفسها هنعمل فيها برضه عمود، وفي الفراغ هنا هنعمل فيها برضه عمود. شايفين؟ هنفضل بقى نشتغل بنفس التكنيك بالظبط، يعني هنشتغل بنفس كل حاجة بالظبط زي ما احنا كنا بنعمل من اول الشغل، وهفضل اشتغل كده لحد ما اوصل للطول المناسب، وهرجع لكم عشان نعمل الكمر. انا اهو خلصت طول البلوفر اللي انا عاوزاه، بس تقيسوا بعد ما تقيسوا طول البلوفر اللي انتوا عاوزينه هتنقصوا من الطول اللي انتوا عاوزينه حوالي 5 ل10 سنتي كده، حسب ما انتوا عاوزين طول القمر كام. انا عملت من اول العلامة هنا اهو لحد تحت حوالي 25 سطر. شايفين اهو؟ طيب هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنعمل دلوقتي القمر. هنرتفع سلسلتين، وفي نفس الغرزة هنعمل فيها عمود بلفة. السطر ده كله هنشتغل عمود بلفة عادي جدا اهو. شايفين؟ طيب الفراغ ده مش هنشتغل فيه، هنسيبه وهندخل على العمود اللي بعديه على طول اهو. شايفين؟ وهكذا العمود الجاي برضو او الفراغ الجاي ده برضو مش هنشتغل في اي حاجة. بعد ما نشتغل في العمود ده هنشتغل في العمود ده وهنعمل سكيب للسلسلة دي، والعمود اللي تحتيها مش هنعتبر انها موجودة خالص، وهنفضل شغالين بنفس الطريقة دي لنهاية السطر. انا اهو وصلت نهاية السطر. هنقفل السطر في اول غرزة عمود بلفة. تمام. السطر ده بقى هنعمل ايه؟ هنعمل غرزة بريد امامي وبريد خلفي. هنرتفع سلسلتين، هندخل عن هنسيب طبعا السلسلتين اللي احنا قلنا ان دي مجرد ارتفاع. هندخل من ورا العمود او من جنب العمود، ونطلع من جنب الناحية التاني وهنعمل فيها غرزة عمود بلفة. تمام. هنرجع من ورا وناخد العمود لورا وهنعمل فيها غرزة عمود بلفة تاني لقدام اهو. شايفين؟ يبقى هنفضل نشتغل بريد امامي وبريد خلفي طول السطر. شايفين اهو؟ بريد امامي وبريد خلفي. هفضل اشتغل طول السطر نفس الحوار. هرجع لكم. انا وصلت اهو لنهاية السطر. هنقفل في اول غرزة بريد امامي عملناها بغرزة منزلقة. السطر ده انا هرتفع سلسلتين وهندخل كل تحت بريد امامي هنعمل فوقيه بريد امامي، والبريد الخلفي هنعمل فيه بريد خلفي اهو. اللي جاي ده بريد امامي يبقى هنعمل فيه بريد امامي، واللي وراه هنعمله بريد خلفي. تمام. شايفين اهو؟ بريد امامي وبريد خلفي. هتفضلوا بقى ماشيين بنفس الحوار، كل بريد امامي هتعملوا فيه بريد امامي، وكل بريد خلفي هتعملوا فيه بريد خلفي لطول القمر اللي انتوا عاوزينه. انا هعمله وهرجع لكم. انا اهو وصلت للكم. هنعمل ايه؟ شايفين الكورنر ده اهو، الكورنر برضو اللي قدامه هناخد الاتنين ونسحب منهم الخيط وهنربطهم مع بعض. تمام اهو. وهندخل نعمل سلسلتين، هنعمل في نفس الفراغ عمود وهنرتفع سلسلة. لما ارتفعنا سلسلة هنسيب الفراغ ده والعمود ده، هندخل في العمود اللي بعدين نعمل فيها عمود 7 عواميد. 2 3 4 5 6 7. شايفين؟ تمام. هنرتفع سلسلة، ندخل هنا نعمل فيها عمود، نفس الشغل بالظبط بتاع
الماسة اللي احنا بنعملها في البلوفر ده. يعني هنفضل نعمل 7 عواميد، سلسلة عمود في الفراغ ده وسلسلة، هنفضل برضه نعمل 7 عواميد. هفضل اعمل كده لغاية نهاية السطر. اهو وصلت لنهاية السطر. شايفين؟ هنرتفع سلسلة وهنعدي كل ده، نيجي نقفل في اول غرزة عمود بلف. شايفين؟ طبعا ممكن ده في نهاية الشغل تخيطوه، بس هو كده كده مش هيبان يعني. طيب هنعمل ايه؟ هنرتفع سلسلتين في نفس في نفس العمود، هنعمل فيها عمود بلفة، وفي الفراغ عمود بلفة، كده 2 عمود بلفة. احنا قلنا السلسلتين دول مش بتحسب عمود، ادي 1 2. هنرتفع سلسلة، هنسيب عمود وندخل في اللي بعديها، وهنعمل 5 المرة دي. 2 3 4 5 سلسلة. هندخل هنا هنعمل فيها عمود، فراغ عمود، وفي فوق العمود عمود، فراغ برضه عمود. هفضل اشتغل لنهاية السطر. انا وصلت نهاية السطر. هنرتفع سلسلة في الفراغ ده، هنعمل فيه عمود وهنقفل السطر، وهنفضل بقى شغالين بقى على نفس التكنيك. يعني هنرتفع سلسلتين في نفس العمود عمود، 2 في الفراغ ده برضه عمود، وقبل ما نيجي نقفل برضه هنعمل هنا عمود، وهكذا. هنفضل بقى نعمل نفس الحركات او نفس كل حاجة اللي كنا بنعملها هنا في البلوفر. هفضل اشتغل كده لغاية لما اوصل لطول الايد اللي انا عاوزاه. بس قبل ما نوصل يعني هنسيب مثلا حوالي 5 سنتي او 6 سنتي للكمر. بس هشتغل وهرجع لكم. هنا وصلت طول الكم اللي انا عاوزاه. انا عملت 27 سطر من هنا لغاية فوق اهو، 27 سطر، ووقفت عند السطر اللي فيه 3 عواميد. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنرتفع سلسلتين، 1 2 في اول غرزة عمود. هنعمل غرزة عمود. انا هضيق الكم من عند الاسورة علشان هو واسع حاليا. طيب هعمل ايه؟ اهو اخر عمودين هنعمل فيهم تناقص. هندخل هنا، هيبقى لنا 3 حلقات. تمام، هعمل لكم زوم بس. هنلف الخيط وهندخل في اللي بعديها اهو. شايفين؟ بقى 1 2 3 4 5. هنخرج من اول 4 وهندخل من اخر 2. هنرتفع سلسلة، هندخل في الفراغ، مش هنعمل في اي حاجة. هندخل في السلسلة او العمود اللي بعد الفراغ اهو، واخر عمودين هنعمل فيه نفس الحاجة. هندخل هنا كده. شايفين؟ بقى لنا 3 حلقات. هنلف وندخل في اللي بعديها، بقى لنا كمان حلقتين، يبقى 1 2 3 4 5. هنخرج من اول 4 وهنلف ونخرج من اخر 2. تاني هنعمل ايه؟ هنفوت الفراغ، هندخل في اول عمود هنعمل فيها غرزة حشو، قصدي غرزة عمود. في اللي بعديها غرزة عمود اهو. يبقى لنا 3 عواميد في العمودين دول. تمام، هنعمل فيهم تناقص. ادي 1 2. هنخرج من اول 4 لفات واخر 2 هنخرج منهم. هنعمل هنا في اخر عمود غرزة حشو، غرزة عمود. يبقى احنا هنعمل ايه بقى طول السطر؟ هنشتغل هنا برضو غرزة عمود، وهنا هنعمل فيهم تناقص. تمام، هنفوت الفراغ، هنشتغل في اول 2 غرزة عمود عادي، وقبل اخر 2 دول هنعمل فيهم تناقص، ودي هنشتغلها عادي وهنفوت الفراغ، وهكذا. هفضل اشتغل بنفس القصة لحد ما ارجع لكم. انا وصلت نهاية السطر. هنعمل في اول غرزة عمود غرزة منزلقة. طيب شايفين كده الكم اتضيق نوعا ما معانا، وطبعا كل ما هنرتفع بالسطور هيضيق اكتر زي الكم ده. شايفين؟ طيب هنعمل ايه بقى؟ هنرتفع سلسلتين، وفي اول غرزة عمود هنعمل فيها عمود بريد امامي.
اهو شايفين. ادي اول بريد امامي، هندخل من ورا من جنب العمود ونخرج بالجنب التاني، هنعمل فيها عمود خلفي تاني، بريد امامي وبريد خلفي، بريد امامي وبريد خلفي، وهكذا هنفضل شغالين بريد امامي وبريد خلفي لنهاية السطر. هرجع لكم. انا وصلت لنهاية السطر، هنقفل في اول غرزة عمود وغرزة منزلقة. هنعمل ايه؟ هنرتفع سلسلتين، وكل بريد امامي هيقابلنا هنعمل فيه بريد امامي، وكل بريد خلفي هيقابلنا هنعمل فيه بريد خلفي. امامي بريد خلفي، وهكذا هفضل اشتغل بنفس الطريقة لطول الكم اللي انا عاوزاه. انا في الكم ده عملت 5 سطور بغرزة البريد الامامي والبريد الخلفي، فانا برضو هعمل هنا 5 سطور بالبريد الامامي والبريد الخلفي، وكده يكون الفيديو خلص لحد كده. وده هيبقى شكل الكمر بعد ما اخلصه هنا برضو. واي خيط طبعا هيقابلنا هننضفه عادي بإبرة التنظيف. وكده يكون الفيديو او البلوفر كمان انتهى معانا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.